السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ تكون الله على مقطع جديد. مقطعنا عن الاخوان، نختصر عليكم كل شيء ونقول واخيرا راح نشتري شخصية اندي. اندي ما اعرف شو اسمه، لا ما اعتقد اندي، ما اعرف شو اسمه صراحة. اول شيء بس خلنا اراويكم الشخصيات اللي عندي او اراويكم الموارد اللي عندي. عندي 1000، يعني هي تقريبا تطلع ب1200، يعني بعد ال200 تقريبا يطلع 200 شدة. زين، يعني ثلج راح اجيبهن. ندخل هنا بس ثواني، مجال دحج. عندي فيكتور، سارة، اندي، هذا اندي على ما اعتقد. كم هنا اسمه انا ما اعرف شو اسمه. المهم باقي لنا شيء، كارلو اسمه. راح نشتري شخصية كارلو ان شاء الله. طيب باقي لنا 200 ضبط، منين راح اجيبن يا ثلجي؟ نجي هنا، طبعا اغلبيتكم يعرف واللي ما يعرف يروح يسوي الطريقة وان شاء الله يقدر يشتري جميع الشخصيات اللي يريدهن. نجي هنا ونجي هنا على 8 وتنزل تنزل الطوب. باقي لي تقريبا 12 الى 13 دقيقة لازم العب باي وضع يقول لي. زين، يعطوني 200 نقطة، انا من عندي 1000، ايش قد صارن؟ صار عندي 1200 وراح نقدر نشتري شخصية كاملة. طيب خلونا هسه نطق لنا game ونطق لنا game مستودع، طبعا راح يعطينا لانه هو محدد اي وضع، ما حدد كلاسيك. في اخوان بسم الله على بركة الله، لا تنسوا like واشتراك اهم شيء وتشيد. راسك راسك طالع يا اخي، راسك راح طالع. لا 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 حبيبي وراك ترى ما يصير هيك شيء. يا بدي اموت. قد لك مسدس. لا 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 لا. اقعد له اخوان، ترى ما يصير هيك. هي هسه هذا التعب كله ترى ما تحسب ولا دقيقة. يدق الكلاسيك وفضل ايش تقعد باي وضع. يلا الحمد لله راح نلعب كلاسيك ونرجع، بس هاي المرة كلاسيك بدون تصوير. اخوان هنا محصورين من قبل squad كامل ودحجوا صاحبي الامة العربية محترق، بس بعد سويت اول اثنين بال nade الاخير. باع لك باع الاحتراف. وهاي اللقطة يا اخوان موش aim مسطرة، حرفيا نبي كم مسطرة مسطرة. والله معي الباردة. دحج وشوف، دحج دحج. فهسه تعالوا نشوف كم الدقائق ام لا. بس يا اخوان لعبت تقريبا، خذيت مركز اول شيء اكيد يعني، وان شاء الله نقدر نقول كملت يا رب. حلو عليها اشارة، لا مو هذه يا معود، هسه الجهاز وقتك. كاملة كاملة الحمد لله كاملة. نعطيه جمع اجمع ياخذ الاخ الان نتلطف. ويا اخوان قبل لا نفتح كل شيء لا تنسون الصلاة على النبي اهم شيء، ونقول يا الله بسم الله على بركة الله. خل اللهم صل على محمد وعلى محمد. الصوت شوي عالي نصيح. واخيرا يا اخوان راح نجيب شخصية جديدة بالحساب. طبعا صار تقريبا بالسنة بالسنتين ما مشتري شخصيات، الحساب كان عند اخوي تقريبا قبل لا افتح القناة. فيلا يا اخوان بسم الله يا رب. تعال شخصية كارلو على ما اعتقد، مو كارلو نعم. ونقول يا الله بسم الله على بركة الله. شراء صفر شدة شيء اكيد شراء. يا اخوان هيبة حتى الصور اعطوني اتخيل. يلا يا اخوان بسم الله اللهم صل على محمد محمد. طيب استخدام استخدمه ونطلع ونشوفه بالله. بسم الله يا اخي شنو هذا زربت بالكشخنتي. اويلي باع ويطاوة. لك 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 شخصية شخصية كبيرة كارلو، حرفيا شخصية كبيرة كارلو. تعال هنا والله الحساب شلون صار بال overall حلو. نحط خلي ورا الشخصية، شو نخلي يا اخوان؟ نخلي شخصية شو اسمه، لبسة الغازي، لبسة الغازي. نغير نسوي بنت هنا، نعطي حفظ العرض. تم الحفظ. هسه يا اخوان لبسة الغازي ورانا ولبسة كارلو امامنا. تدخلون هنا واريدكم هذا ال ID يا اخوان، اريدكم تدللونه بالشعبية، ولو هالمرة جاي تقصرون كلش واي دعم ماكو. حرفيا الشعبية نامت على 800,000، تتخيل بالله؟ شوف نامت على 800,000، فانضطريت انه انا ادعم روحي. شو اسوي؟ ما منكم فزعة صراحة. اتمنى طبعا اذا اسوي لكم جوائز من شدات شيء اكيد الشعبيات راح تصير مشاتل علي، بس ان شاء الله منا وهيك راح اسوي لكم، مو هسه ان شاء الله منا وهيك، okay القادم افضل. فبس يلا يا اخوان لا تنسون ال like والاشتراك يحفزنا للاستمرار. وبس كان معكم ثلجي وطون احلى peace. لا تنسون تصلون على محمد وآل محمد.